عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل، حضرات الحكم والحاضرون الكرام، أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، انتهازا هذه الفرصة الثمينة الغالية. إخواني وأحبائي، إن هذه شهادة تاريخية لا ترد، وحقيقة لا تجحد، وكلمة لا تنكر، أن الرسالة المحمدية هي الرسالة الأبدية السرمدية من رسالات الله التي جعلها للناس كافة، أحمرهم وأصفرهم، أبيضهم وأسودهم، عربا كانوا وعجبا، لأنها هي الرسالة الوحيدة التي أعلنت أن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة، وأن الأمم على اختلاف طبقاتها ومستواها سواسية كأسنان المشط في نعم الله وآلائه، وأمر نبيه أن يعلن مجددا متوكيا: لا فضل لعربي على آدمي ولا لعجمي على عربي إلا بالتقوى، كلكم من آدم وآدم خلق من التراب. أيها الحاضرون الأجلة، إن الرسالة السابقة التي جاءت من قبل بعثة نبينا صلى الله عليه وسلم كانت مختصة بزمن ومكان، وكل كتاب سماوي وصحيفة إلهية نزلت كانت مختصة بقوم والشعب، وكل دعوة جاءت بالأنبياء السابقون كانت من